اهلا وسهلا متابعيني، اليوم راح اسويلكم اطيب دجاجة مشوية محشية مع التمن البرياني بطريقة سهلة ولذيذة، والسر اللي يخلي بيها لمعة. اول شي نغسل الدجاجة مالتنا كلش زين بالمي البارد، بعدها نملحها بملعقتين كبيرة ملح وملعقة صغيرة شكر لحد ما تتنقع تماما بالملح والشكر، وبعدها نغطيها ونخليها بالثلاجة لمدة ليلة كاملة. وهسه راح نسوي تمن البرياني. اول شي نحمس بصلة كبيرة وحدة كاملة، وبعدين نضيف البهارات هي نومي بصرة وبهارات برياني ودارسين مطحون وهيل مطحون وملح وفلفل اسود، ونخلطهم لحد ما يتجانسن سوا. وبعدها نضيف التمن اللي منقعيه مسبقا، وبعدها نضيف المي بحيث تكون كمية المي أكثر من كمية التمن، ونخليه يتهدر لحد ما يستوي. وبعدين نضيف بوتيتا وبازليا وشعرية. طريقة البرياني موجودة على قناتي. وبعدين هنا الدجاجة نفتحها من الجوانب ونحشيها بالتمن اللي سويناه، وبعدها نمسح الدجاجة بزبدة تكون بدرجة حرارة الغرفة قبل ما ندخلها الفرن. بعد ما تستوي على النص نضيف دبس رمان على الوجه حتى يعطيها لمعة. وبعدها بأي صحن متوفر عندكم تخلون بيه تمن البرياني. ونخلي الدجاجة فوقها وتاكلوها بالعافية.